يبقى زي ما عرفنا هنتكلم في الفيديو دوت عن ناتج تزاوج الفيشر والروز، وهل التزاوج بينهم هيكون ناجح ولا فاشل، ولو ناجح يا ترى الانتاج هيكون شكله ايه ومواصفاته هتكون ايه. هو ده موضوع الفيديو. ادي فرد الفيشر وادي الروز، تعالوا نشوف مواصفات انتاجهم هيكون عامل ازاي والتزاوج هيكون شكله ايه. اول سؤال بيجي على دماغنا، هل فعلا بينجح التزاوج بين الفيشر والروز؟ زي ما انت شايف ده ذكر فيشر وانثى روز، تم التزاوج فعلا بينهم، يعني التزاوج فعلا بينجح. لكن المشكلة مش في التزاوج، المشكلة في الانتاج اللي هيطلع من تزاوجهم. يعني التزاوج هينجح وهيطلع فعلا انتاج، ولكن الانتاج اللي بيطلع دوت بيسمى هجين، وفي بعض البلدان زي عندنا في مصر بيسمى بغال. طبعا البغل ده بيكون مشكلة كبيرة جدا لانه بيكون عقيم لا ينتج. يعني ناتج تزاوج الفيشر والروز هيكون زي اللي قدامك دوت، اسمه بغال او هجين، وهو لا ينتج لانه بيكون عقيم. فالفيديو ده احنا هنشرح شكل البغال او شكل الناتج من تزاوج الفيشر والروز عشان ما يضحكش عليك، وعشان تشوفه وتعرفه بسهولة وما تشتريهوش، لان انت لو اشتريته عمره ما هينتج عندك لو قعد سنين، وطبعا بالتالي هيكون انت جايب عصفور بتعذبه ومفيش انتاج منه وبياكل وبيشرب ومكلفك على الفاضي. اول حاجة تعرفها او اول قاعدة تعرفها هي لون المنقار. دايما في الفيشر 90% من طفرات الفيشر بيكون لون منقاره احمر، على عكس الروز بيكون لون منقاره ابيض. بص الهجين اللي في الصورة اللي تحت دي قدامك لون منقاره اورنج برتقاني فاتح، ولا ابيض ولا احمر. فزي ما قلنا الفيشر كله بيكون لون منقاره احمر، ما عدا الازرق والموف بيكون منقارهم ابيض، انما الروز بيكون منقاره ابيض. تعال شوف بقى الهجين اللي طالع او البغل اللي طالع اللي احنا قلنا ما بينتجش، بيكون لون منقار بتاعه برتقاني فاتح، وده بيكون اول علامة مميزة ان الفرد اللي قدامك ده هو هجين وعقيم وما تشتريهوش وتبعد عنه فورا. تاني حاجة تقدر تحدد بيها الفرد اللي قدامك دوت هجين ولا لأ، هو الحدقة البيضة اللي حوالين عينيه. في الروز بتكون الحدقة دي صغيرة جدا او مش موجودة، وفي الفيشر بتكون ظاهرة قوي وكبيرة. في الهجين دوت البغل بيكون الحدقة بين الكبيرة والصغيرة، يعني ولا كبيرة زي الفيشر ولا مش موجودة خالص او صغيرة جدا زي الروز، لا بتكون موجودة متوسطة زي الصورة اللي انت شايفها ديت تحت. دول اكتر حاجتين هيبينوا لك الهجين اللي طالع من تزاوج روز مع فيشر، وفي الحالة ديت تبعد عنهم. بكده يكون عرفت الفرق بين الروز والفيشر والهجين اللي ما بينهم، وعرفت ازاي تقدر تميزه بسهولة من بين طيور الفيشر وطيور الروز، على اساس ان انت ما يتنسبش عليك او ما يضحكش عليك، او ما تفكرش ان انت تجوز فيشر لروز او روز لفيشر، لان انت هتبقى عرفت النتيجة من دلوقتي من غير ما تجرب. لان النتيجة زي ما انت شفت هيكون بغل عقيم او هجين لا ينتج، وده طبعا هيكون حرام لان انت هتجيب طائر هتعذبه. في نهاية الفيديو اتمنى يا رب اكون فدتك بمعلومة. يا ريت تعمل لي لايك واشتراك للقناة عشان نكبر، وهنكبر بيكو باذن الله. بكررها تاني يا جماعة، الهدف من الفيديو هو المعلومة الصح والفايدة تعم على الجميع، علشان الناس كلها تعرف المعلومة ايه، مش بهدف اني بسيء لحد او بقول ان ممكن حد يبيع حاجة زي كده، لأ، ولكن المعلومة لا تضر.